بسم الله الرحمن الرحيم. في الستينات صدر قانون تطوير الأزهر الشريف، أدى إلى تقسيم الكليات الأزهرية إلى كليات شرعية وكليات عملية. كليات عملية طبعا زي الطب والصيدلة والهندسة، بحجة إخراج الطبيب الداعية والمهندس الداعية والمعملي أو العلمي أو المهندس الداعية. وبقيت الكليات الشرعية على هذا الأساس: أصول الدين، الشريعة، اللغة العربية والدراسات. الفكرة كويسة والهدف إن أخلصت النوايا سليم، ولكن المشكلة أن الكليات العلمية أخذت صفوة طلاب الأزهر في الطب والصيدلة والهندسة. بقي للكليات الشرعية من لم يحصل على مجموع هذه الكليات إلا من رحم، فكانت النتيجة ضعف المستوى العلمي عند بعض المشايخ. في المقابل البعض ممن دخل الكليات العلمية كالمهندسين والأطباء والصيادلة ممن ظلت علاقتهم بالأزهر وثيقة وظلوا يحافظون على القراءة في العلوم الشرعية، في الحقيقة كان مستواهم رائعا، أكثر من رائع. على سبيل المثال أعرف الدكتور معتز يسري أبو طافش، أستاذ الكبد، عقلياته الشرعية رائعة. دكتور محمد الليسي نوير، عقلياته رائعة في العلم الشرعي بجانب تفوقه من نادر في تخصصهم. الدكتور هاني أبو كثير، أستاذ الأنف والأذن والحنجرة، أيضا يغلب عليه الجانب اللغوي والشعري والأدبي، أكثر من رائع. هؤلاء لم تنقطع صلتهم بالأزهر بالمعنى الشرعي أو معنى الدين للأزهر الشريف، وأنا أغبطهم، وكنت أتمنى أن يكونوا في الكليات الشرعية لمستواهم العالي وثقافتهم الرفيعة ونبوغهم العلمي. والعجيب أنهم يتفوقون في العلم الشرعي والعلم العربي بقدر تفوقهم في تخصصهم. أما من اكتفى من الأطباء والصيادلة والمهندسين ممن اكتفوا بتخصصاتهم العلمية، ويكاد يمكن أن أقول أنهم نسوا أنهم كانوا في الأزهر شديد، لم أرى منهم نبوغا لا في تخصصاتهم ولا في العلم الشرعي. أما من أخلص للأزهر وللعلم الشرعي فقد حققوا نجاحات باهرة في تخصصاتهم العلمية وفي ثقافتهم الشرعية أصلا. وفي النهاية أقول على الطلاب المتفوقين في الثانوية الأزهرية أن يفخروا وينتسبوا للكليات الشرعية. الإسلام بحاجة إلى مثل هذه العقليات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.